بعدتم ولم يبعد عن القلب حبكم، وغبتم وأنتم في الفؤاد حضور. أحيباب قلبي هل سواكم لعلتي، طبيب بداء العاشقين خبير. لذلك حينما أرادنا الله تعالى أن لا نبتعد عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، قال لنا في كل صلاة من صلواتكم سلموا على نبيكم صلى الله عليه وآله وصحبه بكاف الخطاب لا بهاء الغيبة. لا تقولوا السلام عليه والسلام على النبي، السلام عليك أيها النبي. السلام عليك أين هو؟ حتى أقول عليك أجابني القرآن فقال واعلموا أن فيكم رسول الله، ليس معكم، فيكم. وحينما أقف عند فيكم أين يكون يده؟ لا يكمل إيمان أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله ووالده وولده والناس أجمعين. هنا واعلموا أن فيكم رسول الله. فالحب أين موقعه؟ هل تقول أحببت بعقلي؟ أحببت بقلبي. فإذا كان القلب هو الذي يغذي الجسد بأجمعه بالدماء، فالقلب هو الذي يغذي كل جارحة من جوارحك بالحب. فكما تسري الحياة من القلب إلى أجزائك، كذلك يسري الحب في كلك. ولذلك واعلموا أن فيكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن لم تفقهها هكذا فتعلم القول الثاني الذي قد ينكره بعض من لا يعرف كلمة الحب في حياته. أقول له عد إلى أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم لتعلم معنى قوله تعالى واعلموا أن فيكم رسول الله. فرسولنا يقول في الحديث الصحيح تعرض علي أعمالكم غدوة وعشية، في كل يوم العرض عندي. لماذا يا رسول الله؟ قال إن رأيت خيرا حمدت الله، وإن رأيت غير ذلك استغفرت لكم. فهو في كل ليلة وصباح يستغفر للأمة المحمدية. واعلموا أن فيكم رسول الله حينما تعرض أحوالكم عليه. ثم يقول في الحديث الصحيح الآخر صلوا علي حيثما كنتم فإن صلاتكم تبلغني فأرد عليكم. أفقهنا معنى واعلموا أن فيكم؟ فلو أنت في غرفة مغلقة ورحت تصلي على النبي صلى الله عليه وآله وسلم في قلبك وليس في لسانك، فإنه بمجرد نبضات قلبك التي تذكر الصلاة على النبي يصل خبرك إلى النبي بأي سرعة. هل هو هناك في طيبة فقط؟ لا، واعلموا أن فيكم رسول الله. فيقول إذا شيك أحدكم بشوكة حسست بألمها، حسست بألمها. فهل يحس بألمك من لا تسكن روحه في روحك؟